الواحد المنان خلق الإنسان وعلمه البيان وأنزل لهدايته القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان والصلاة والسلام على النبي العدنان محمد وعلى آله وصحبه ذوي المجد والإحسان وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الميزان. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به صدق الله العظيم. أيها الحاضرون الكرام، أي بقعة من بقاع العالم الإسلامي وأي شبر من أشباله وأي منطقة من مناطقه وناحية من نواحيه وأي جانب من جوانبه محفوظ من الغارات الصهيونية والاعتداءات السافرة والإجراءات الغاشمة الفتاكة والتقريبات الحيوانية الهمجية والنماذج الفرعونية الهدامة. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. يا إخوة الإيمان، أي مقدس من مقدسات البلاد الإسلامية وأي مشعرة من مشاعرها وأي معلم من معالمها وأي نفس من نفوسها وأي امرأة من نسائها وأي صبي من صبيانها محروف عن هذه التعذيبات الحاقدة التي تقوم بها الأعداء اللدود من الإسلام بين آمنة وأخرى، وتقوم بها القوات الأمريكية فينة بعد فينة. هذا الرجل المسلم يعذب تعذيبا نكالا، هذا الصبي يذبح تذبيحا كما تذبح الشاة والجاموس فيصرخ صراخا تميد بها الجبال الراسيات. هذه الفتاة المسلمة المؤمنة التي يهتك سترها للحياة ويهتك عرضها أمام أبيها وأمها فلا طاقة لهم أن ينقذوها من براثن الذئاب الإنسانية المدعية بالتمدن والتحضر، فيأتونها نوبة بعد نوبة سنا وفحشا. فيا ذئاب الإنسان، عليكم الهلاك والدمار بكل مجموعة من هلاكات العالم ألف مرة. عليكم المشكومات كلها، عليكم الحرمان كله. أيها الخلان والخلاص، هذا المسجد الأقصى يتعرض لدسائس القوات الإسرائيلية، وهذا المسجد البابري قد احتلت عليه القوات الطائفية الهندوسية، وهذه المدارس الإسلامية تتعرض للغربية الحاقدة. وفي العصر الراهن منظمة من الإرهاب أغارت على الجامعة الملية الإسلامية فأطلقوا الرصاصات واستخدموا قنابل الغاز المسيل للدموع وضربوا الطلبة والطالبات شديد الضرب ورجموهم إلى أقصى الرجل، فمسرع 5 وإصابة 100 وفقأوا رجلا منهم. هكذا هجم الأعداء على الجامعة الجراء الإسلامية ودار العلوم ندوة العلماء بلخنو، وهجموا أيضا على شاهين باغ في الهند خاصة في دهلي. هذا كله لتنفيذ NRC وCAA وNPR. قد جرت عادة الزعماء من الهنادق أن ينفذوا قرارات تسبب مطاردة المسلمين من الهند. إن حكومة الهند الجابرة على أتم استعداد لسحب الجنسية من المسلمين وتحويلها إلى الفورمة الثانية بقوانينها السوداء الظالمة التي لم تشهد الهند مثلها في تاريخها. والقصة باختصارها
أن حكومة الهند أصدرت منذ أيام قانونا جديدا يسمى Citizenship Amendment Act، ويعنى منح الجنسية لكل مهاجر غير مسلم يهاجر إلى الهند من الدول المجاورة. أما المسلمون فسيتم دفعهم إلى مخيمات مظلمة حالها أسوأ من السجون والمعتقلات. فيا أولاد الشيخ ولي الله الدهلوي، ويا أبناء العلامة قاسم النانوتوي، ويا أولاد شيخ الهند محمود الحسن الديوبندي، ويا أصحاب شيخ الإسلام حسين أحمد المدني، انهضوا وقاتلوا الأعداء، لأن الله تبارك وتعالى قال في القرآن المجيد: وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به. يا شبان المسلمين الغيورين، إنكم تدعون أننا فرسان من الجيوش الإسلامية، إنكم تدعون أننا حراس للحرم الإسلامي، إنكم تدعون أننا شبان من الأسرة المحمدية، إنكم تدعون أننا وارثون شجاعة سعد بن أبي وقاص رضي الله تعالى عنه، إنكم تدعون أننا تلقينا درس المشقة والتضحية والإماتة في سبيل الله، إنكم تدعون أننا أقسمنا على إراقة النفس والمال في سبيل الحق واليقين. يا إخواني، هذه الدعاوى الضخمة فارغة باطلة إن لم نقم بالجهاد في سبيل الله، لأنه هو العلاج الوحيد لسائر المصائب والكوارث التي نواجهها صباح مساء، وفي العمل به سعادتنا وفلاحنا. أطيلا أدعو الله تعالى أن يوفقنا للجهاد في سبيل الله. أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. الهدية لهذا المساهم وأشرف الجيفوري